السلام عليكم. المهم اليوم إن شاء الله يا ربي غادي نقراو la partie 3 في les matrices ماشي بالضرورة نكملوها كاملة ولكن المهم on va essayer غادي نديرو ندخلو دونك صافي جو بونس غادي نبداو. دابا هنا غادي نبقاو ندويو على la matrice ديال une fonction. Donc, soit E et F des cas espaces vectoriels de dimension finie. يعني dimension ديال F عطينا يعني dimension ديال F égale à واحد le nombre و dimension ديال E égale à واحد le nombre. Alors, ou soit bêta, هاد bêta c'est une base ديال E فيها هاد les vecteurs هادو. ou bêta prime c'est une base de F فيها هاد les vecteurs هادو. On considère une application واحد l'application غادا من E ل F. Donc باش نجبدو يعني بما ان هذه باز في او وهذه باز في اف دونك الا درنا اف ديال يو اي الا درنا زعما حسبنا ليماج ديال هاد لي فيكتور هادو افيك هاد لا فونكسيون هادي غادي تعطينا واحد لو نومبر فوا هاد لي فيكتور هادو. كيفاش يعني دابا ملي كنحسبوا لي كيفاش نقول لي ملي كنحسبوا يعني لي زيماج ديال لي زيليمون دو او كنلقاوهم في اف يعني لي زيماج كاينين في او لي زونتيسيدون كاينين في او هادشي اللي كاين. اي دونك حنا باش نحسبوا اون ماتريس دابا في ليكزامبل غادي تبان كثر باش كيعطيونا اون فونكسيون وكيعطيونا يعني لونسومبل دو ديبار لونسومبل داريفي. باش نلقاو لا ماتريس خصنا نحسبوا لي زيليمون ديال هاد لا باز اللي خدينا من لونسومبل دو ديبار نحسبوا لهم ليماج ديالهم وغادي يعطيونا خصنا نكتبوهم اون فونكسيون ديال لونسومبل داريفي. لونسومبل داريفي اللي ديجا عاطينا لي فيكتور ديالهم وما عاطينا كيفاش كيتكتبوا و داك لونسومبل دو ديبار دوك لي زيليمون كي كونستيتيو لونسومبل دو ديبار غادي يكونوا هما لي كولون و les éléments qui constituent l'ensemble d'arrivée غادي يكونوا هما لي ليني. On va voir يعني plus باش نفهموا أكثر. On appelle matrice de F par rapport aux bases bêta bêta prime la matrice MN. On va la noter même bête bêta prime bêta هي داكشي اللي علاش قلت لكم أن هادو اللي كاينين هنا اللي كاينين في E في لا باز E هما اللي كيكونوا لي كولون هما الثانيين واللي كيكونوا في لا باز في F qui constitue une base في F هما اللي كيكونوا لي ليني هما الاولانيين بيتا بريم سي اون باز دو اف. هادشي كما قلت لكم غيزيد يوضح لكم في واحد ليزارسيس عندنا هنا مكتوب. دونك la taille de la matrice M bêta prime bêta dépend uniquement de la dimension de E et celle de F. يعني la dimension ديال E هي هاد على حسب هاد P و P déjà dimension ديال E هي P و dimension F هي 1. En plus, le nombre de lignes de matrice de la matrice M bêta prime bêta, il y a dimension de F, le nombre de lignes. Ou le nombre de colonnes de la matrice il y a la dimension de E. Déjà, le nombre de colonnes est bêta. Donc, par contre, هاد bêta شنو كنقصد بها زعما لي زيليمون اللي كاينين في البيتا حنا سميناها سي جوست اون باز وصافي ما هي فيها دي زيليمون من الداخل. Par contre, les coefficients de la matrice dépendent du choix de la base. Donc, les coefficients, هادشي كامل غادي يوضح مزيان في l'exemple اللي غادي يجي dépend du choix de la base de E et la base bêta prime de F. علاش حقاش حنا كنحسبوا F ديال هاد لا باز هادي وخصنا نكتبوها اون فونكسيون ديال هاد لا باز ديال لي زيليمون ديال هاد لا باز هادي. اي دونك ها هو ليكزامبل اللي قلت لكم دابا هما عطينا اون فونكسيون عطينا فونكسيون شنو كتعطي يعني f ديال x1 x2 x3 ايغال هادشي لونسومبل دو ديبار هو r كوب لونسومبل داريفي هو r كاري. هما عطينا يعني هما كيختاروا لنا لي باز ديما ولكن باز ديال r كوب هي اللي معروفه ديما هي لا باز كانونيك 1 2 3 باز ديال r كاري حتى هي لا باز كانونيك كنسميوها e1 بريم e2 بريم. هنا سميناها f1 f2 يعني زعما راه ما عندهاش علاقه بلا فونكسيون هذه راه لا باز
هذه لا باز ديال ار كاري شنو غيكون فيها؟ غيكون فيها واحد زيرو هي اف 1 ايكال واحد زيرو و اف 2 ايكال زيرو واحد، وهذه لحقاش باز ديال ار كوب دونك غتكون واحد زيرو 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 واحد زيرو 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 واحد. كنبقاو نلعبو بالواحد في البلايص، يعني المره الاولى كيكون في الاكس، المره الثانيه كيكون في اكس 2، المره الثالثه كيكون في اكس 3. دونك ها هي او 1 ايكال 1 0 0 او 2 ايكال 0 1 1 او 3 ايكال 0 0 1. وهاد الاف داكشي نفس اللي قلنا. دونك باش نلقاو اون ماتريس، لا ماتريس ديال هاد لا فونكسيون شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحسبو اف ديال او 1 خصنا نكتبوها اون فونكسيون ديال هاد لا باز الثانيه. ملي كنقول اف يعني كنقصد لا فونكسيون، هي صراحه كو داروا جي سافا ميو باش ما تبقاش تخالط لينا مع هاد لا باز. دونك باش نحسبو ملي كنحسبو اف ديال او 1 خصها تعطينا مثلا خصنا نكتبوها اون فونكسيون ديال هاد لا باز هادي. اف ديال او 2 خصنا نكتبوها اون فونكسيون ديال هاد لا باز، و اف ديال او 3 خصنا نكتبوها اون فونكسيون ديال هاد لا باز. اسمحوا لي واحد الدقيقه. دونك غادي نكملو داكشي اللي دينا. كنت قلت لكم ان خصنا نحسبو اف ديال او 1 وخصنا نكتبوها اون فونكسيون ديال هاد لا باز اللي عطينا، اف ديال او 2 اون فونكسيون ديال هاد لا باز، اف ديال 3 اون فونكسيون ديال هاد لا باز. سيتادير مني دابا هاد او 1 او 2 او 3 راهما عندهم 3 ديال لي كوردوني، سي فري، ها هي اكس 1 اكس 2 اكس 3 اكس 1 ولكن ملي غادي نديرو اف ديالهم غادي تعطينا دو كوردوني، غادي تعطينا الكوردوني الاول الكوردوني التوالي التحتاني صافي. دونك راني ترى عليها كنقولوا ليماج ديال ملي كنحسبوا ليماج ديال هادي راه غتعطينا شي حاجه في هاد لاباز غنكتبوها اون ديال هاد لاباز هادي. هاد لاباز هادي حتى هي فيها دو كوردوني، فيها الكوردوني التالي بحال هاد لا فونكسيون. اي دونك دابا غادي نقلبوا على الماتريس دو اف. دونك هاد لي باز هادو، دونك في الاول كنحسبوا اف ديال او 1 راه هي اكس 1 هي 1 اكس 2 0 اكس 3 0. دونك 1 زائد 0 ناقص 0 هي 1. دونك هنا 1 ناقص 2 فوق 0 زائد 3 فوق 0 هي 1. دونك اف ديال او 1 شنو غتكون؟ 1 1. اي دونك باش نكتبوا هاد 1 1 اون فونكسيون ديال اف 1 و اف 2 راه لاحظتوا 1 1 شنو كتساوي؟ اف 1 زائد اف 2. دونك كنجمعوا هادي مع هادي وهادي مع هادي. دونك ها هي اف 1 زائد اف 2. غادي نحسبوا من بعد ثاني اف ديال او 2. او 2 اكس 2 هي اللي 1. دونك هنا غادي يمشي كلشي غادي تبقى لنا غا 1 حقاش اكس 2، وهنا غتبقى لنا ناقص 2 حقاش هنا 0 هنا 0 غتبقى لنا ناقص 2 فوا 1 هي ناقص 2. دونك اف ديال او 2 هي 1 ناقص 2. كيفاش نقدروا نكتبوها اون فونكسيون ديال اف 1 و اف 2؟ دونك هادي غتبقى لنا اف 1 سي نورمال 1 ومع عندنا في الكوردوني الثاني ناقص 2، يعني دو خصنا نضربوها في ناقص 2. دونك اف ديال او 2 ايكال اف 1 موان 2 اف 2. دو ميم غنحسبوا او ديال 3 او 3. دونك غتكون هنا عندنا ناقص 1 حقاش موان اكس 3، وهنا غادي تكون عندنا زائد 3. كي غادي نديرو الفونكسيون ديال اف 1 اف 2. اف 1 نضربوها في ناقص 1 باش تكون عندنا في الكوردوني الاول ناقص 1، و اف 2 وفي اف 2 بما ان عندنا 3 سيتادير غنضربوها في 3 تكون عندنا 0 وهنا 3. دونك نفس راه حنا لقينا هاد لي ريزولطا. نقول اف او 1 غادي تخرج لنا هي